بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ولما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه
إنه لا يفلح الظالمون. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ إنه ربي أحسن مثواي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك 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 قال ما شاء الله ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن
إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت جئت لك وقالت جئت لك وقالت جئت لك قال معاذ ما شاء الله. ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. ما شاء الله. إنه لا يفلح الظالمون. سبحان الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।